دابا غادي نمشيو للتمرين 3. قالك هنا كلاسي لي كاربوكاسيون سولون لور ستابيليتي كرواسونت وقالك جوستيفي فوتر ريبونس. دونك على بركة الله اول حاجه غادي نبداو بها، غادي نذكركم بالنسبه لي كاربوكاسيون. انت تبع معايا. حنا كندويو على الكاربوكاسيون. الا جينا ندويو على ستابيليتي ديال الكاربوكاسيون، الا كان عندي لي زيليمون اللي عندي هنايا غير لي دونور، يعني سوا بلس اي ولا بلس ام. شافين شنو كيطرا ستابيليتي؟ الا طلعوا هذا، الا كان الاليمون بلو دونور كيكون الكومبوزي كيفاش كيكون بلو ستابل. شافين؟ وإلا كان الاليمون موان دونور كيكون موان ستابل. شافين؟ حتى لهنا واضح. يعني الجروبمون اللي غادي يكون هنا الكاربوكاسيون اللي غادي يكون بلو دونور غادي يكون بلو ستابل، واللي غادي يكون موان دونور غادي يكون هو الموان ستابل. مزيان. الا تلاقى لك بلس اي مع بلس ام باش تقارن، فيما يكون عندك بلس اي مع بلس ام ديما بلس ام كيكون اش كبر من بلس اي. متفقين؟ يعني كيكون بلو دونور مقارنة، يعني لي جروبمون ميزومير بلس ام كيكونوا بلو دونور كو لي جروب لي زيفي انديكتيف. متفقين؟ ولا لي جروبمون انديكتيف دونور دونور. واضح؟ يعني ديما البلس ام كيكون بلو دونور مقارنة مع البلس اي. مزيان. دونك ركز معايا. وكذلك موان ام مع موان اي، ديما موان ام كيكون بلي اتراكتور مقارنة مع موان اي. دونك دابا غادي نبداو بهاد ليكزيرسيس هذا اللي عطاوني هنايا. دونك ركز معايا. قالك اسيدي رتب لي هاد لي كومبوزي ا و بي و سي و دي، وقول لي شكون هو في هاد لي كومبوزي هذا البلو البلو ستابل. دونك قالك كلاسي ليا واحد لوردر اللي هو كرواسونت، يعني مادام كرواسونت دونك من الصغير للكبير، يعني ستابيليتي غادا وكتكبر، يعني من اصغر واحد حتى الاكبر واحد في ستابيليتي. نبداو بالكومبوزي ا نهضروا عليه. بالنسبه للكومبوزي ا هذا هو الكاربوكاسيون ديال الكومبوزي ا. دونك ركز معايا. دابا حنا شنو كندرسو لي كاربوكاسيون. مزيان. دونك هذا هو الكاربوكاسيون حنا اللي كندرسو. لاحظ بالنسبه للكاربوكاسيون مع هاد الجروب موفينيل واش داير؟ هذا كيتسمى جروب موفينيل. عقلو هاد السيكل هذا بنزين كيتسمى جروب موفينيل ملي كتبغي تدرسو. دونك ركز معايا هنا. بالنسبه لهاد الكاربوكاسيون مع هاد الكومبوزي هذا كيفاش داير؟ هنا شنو عندي بي، هنا عندي سيغما، هنا عندي بي. دونك هذا سيستيم كونجيغي. الا كان عندي هذا سيستيم كونجيغي هذا شنو كنعرف؟ يعني ان هاد بي هادي غادي تجي عند هاد سيغما هادي. متفقين؟ دونك هذا شنو غادي يعطيني؟ هذا شنو غادي يعطي لهاد، غادي يطعم هاد الجروب هذا، غادي يطعم هاد الكاربوكاسيون. يعني الدور ديال اش كيلعب هاد الفينيل هذا. واش الدور مادام عندي هنا سيستيم كونجيك دونك غادي يدوي اما على بلس ام ولا موان ام. لاحظ هذا شنو دار لهاد السونتر رياكتيف اللي حنا كندرسو؟ عطى لهاد السونتر، يعني عطى الكاربوكاسيون. حنا راه كنهضروا هنا على الكاربوكاسيون. دونك لي كاربوكاسيون هو اللي غنمشيو غادي ندرسو. متفقين؟ سوا هنا سوا هنا سوا هنا. غادي نشوفوا دوك لي جروب واش كياخذوا منهم ولا كيعطيوهم. الا كان دي سيستيم كونجيك يعني غادي ندوي على موان ام ولا بلس ام، كانوا غير دي ليزون عادي يعني غادي ندوي على الالكترونيغاتيفيتي. متفقين؟ بالنسبه دونك هنا بالنسبه لهاد الكاربوكاسيون شنو غادي يدير مع هاد الكومبوزي اللي هو فينيل؟ واش غادي ياخد منه ولا غادي يعطيه؟ غادي ياخد منه. علاش؟ لان هاد الجروب هذا الليزون بي شنو كدير؟ راه قلنا ديما ملي كيكون عندك بي سيغما بلس، ديما بي اللي كتمشي عنداش عند هاد سيغما هادي، يعني بي اللي كتمشي عند بلس. وركز معايا هاد الليزون بي غادي تجي هنايا. دونك هذا شنو دار؟ عطى لهاد الكاربوكاسيون، مادام عطى دونك هذا راه بلس ام. متفقين؟ دونك هاد الجروبمون هاد الجروبمون فينيل راه لعب الدور ديال اش؟ لعب الدور ديال بلس ام. متفقين الاخوان؟ دونك لعب الدور ديال اش؟ لعب الدور ديال بلس ام. مزيان. دونك هذا هو جروبمون، هاد الجروبمون فينيل لعب الدور ديال بلس ام. دونك هنا عندي سيستيم كونجيغي. وهاد السيكل كيفاش داير؟ السيكل اروماتيك. دونك غادي تعطيه اش؟ غادي تعطيه لي فورم ليميت كاملين اللي عنده. اول حاجه شنو قلتي لي بالنسبه لهاد الكاربوكاسيون راه هو كاربوكاسيون بريمير، ولكن حيت عندي فيك سيبستيسيون واحد. وشنو عندي بالنسبه للكومبوزي ا؟ غادي نقول لي بالنسبه للكومبوزي
شنو عندي بالنسبه للكومبوزي ا؟ غادي تقول لي ستابيليزي باغ، بحال هادشي اللي كنكتب لك هنا ولا تكتب للبروف، باغ ليفي اش من افي ستابيليزي في هاد الكومبوزي هذا، باغ افي اللي هو ميزومير دو نور du groupement فينيل. متفقين لان الفينيل هو اللي كيلعب الدور ديال ديال بلس ان. صافي وتكتب ليه بحال وهنا غادي تكون ساليتي. دونك هذا هو الكومبوزي ا. بالنسبه للكومبوزي ا شنو قلنا على الكومبوزي ا؟ ستابيليزي باغ ليفي ميزومير دو نور دو غروبمون اش فينيل اللي هو بلس ان. دونك دابا سالينا من الكومبوزي ا، احنا دوينا على الكومبوزي ا، ولكن اول حاجه كل كومبوزي ملي كتهضر على ستابيليتي كيتواجدوا فيه لي فورم ليميت خاصك تعطيهم. بالنسبه لهاد الكومبوزي هذا عندنا لي فورم ليميت ديالو، دونك غادي نعطيهم ليه هنايا لان دوك لي فورم ليميت غينفعونا من بعد. دونك انت عندي هنا سي بلس ا اش 2 هنا عندي ليزون بي، هنا ليزون بي، هنا ليزون بي. قلنا هادي غادي تجي هنايا، متفقين هذا هو الشرط الاول. دونك شنو غادي يعطينا هاد الكومبوزي هذا؟ غادي يولي عندي دوبل ليزون مع هاد سي اش 2. هنا هاد ليزون بي خوات بلاصه، دونك هنا غادي تولي عندي بلس، هنا دوبل ليزون هنا دوبل ليزون. من بعد هنا عندي بي سيغما بلس، دونك هاد بي هادي غادي تجي هنايا ويعطيني هاد الكومبوزي هذا سي اش 2. هنا هاد البلس حيدات لان هاد ليزون بي جات هنايا وغادي تولي عندي بلس هنايا مزيان. وهنا بقات عندي واحد الدوبل لي دوبل ليزون بي، دونك هاد ليزون بي غادي تجي عندي هنايا ويعطيني هاد الكومبوزي هذا. دونك ركز معايا، هنا عندي سي دوبل ليزون اش 2، هنايا هادي هبطات هنايا. من بعد هاد ليزون هادي شنو غادي يطرى ليها؟ غادي تجي هنا، دونك غادي تولي عندي هنا دوبل ليب. وهنا شنو غادي يطرى ليا هنا؟ هذيك البلس غادي تجي هنا مزيان. ما نوقفش هنا، خصني هذا كومبوزي اغوماتيك، دونك هذيك اللي بديت منه خصني نرجع ليه. دونك هاد ليزون بي اللي كاينه هنايا غادي تهبط هنايا. شنو غادي يعطيني؟ غيعطيني هاد الكومبوزي هذا. هنا كاين سيكل دوبل هنايا، هنا كاينه دوبل، وهنا هادي غادي تهبط هنا وغادي تولي عندي هنايا دوبل، وهنا غادي تبقى عندي سي اش 2 بلس. دونك هادو هما لي فورم ليميت ديال هاد الكومبوزي. علاش؟ لان الكومبوزي اغوماتيك ديما داك اللي بديتي منه خاصك ترجع ليه. دونك هذه هي الطريقه اللي كيتخدم بها هاد الكومبوزي. دابا سالينا من ا، وضروري كيف ما قلت لك فيما دوي على ستابيليتي خاصك تعطي لي فورم ليميت الا كانوا عندك تبينهم، واخا ما يطلبهمش منك خاصك تبين لي فورم ليميت لان داك هو التعليل ديالك. انا داير جوستيفيكاسيون اللي كتعول عليها ولا اللي كتركز عليها باش توضح ليه الجواب ديالك. دونك ركز معايا. دابا غادي نمشيو للكومبوزي بي. دونك بالنسبه للكومبوزي بي، كومبوزي بي هو هذا. عندي هنا الكاربوكاسيون بلس شنو داير به؟ داير به سي 2 ا 5 وداير به هنا سي اش 3 مزيان. هذا هو الكومبوزي بي. بالنسبه لهاد الكومبوزي بي عندي هنا شي سيستيم كونجيغي لا، دونك ما غندويش على لي زيفي ميزومير، غادي ندوي غير على انديكتيف. هادو كيتعتبروا دي جروب الكيل، ولي جروب الكيل شنو كيلعبوا الدور ديال الدور ديال بلس اي. دونك هذا غادي يلعب الدور ديال بلس اي. علاش؟ لان الالكترونيغاتيفيتي ديال هاد لي جروب الكيل صغر من هاد الكربون، دونك هادو غادي يطعموا ليا هاد الكربون. متفقين؟ دونك يطعموا لي هاد الكاربوكاسيون. دونك هذا غادي يلعب هاد سي اش 3 غادي يلعب الدور ديال بلس اي، وهاد سي 2 ا 5 حتى هو غادي يلعب الدور ديال بلس اي. متفقين؟ دونك بالنسبه لبي الكومبوزي بي شنو غادي نقول ليه بالنسبه للكومبوزي بي؟ ستابيليزي باغ ليفي اللي هو اش، هذا ما فيش ميزومير، هذا ليفي انديكتيف. اسمعوا لي انديكتيف اللي هو اش اللي هو دونور. متفقين؟ شكون هما اللي كيلعبوا الدور ديال ليفي انديكتيف دونور؟ هما دي غروبمون اللي هما ايتيل، هادو هما دي جروب الكيل، كاين ايتيل اي ميتيل. متفقين؟ وتحطهم ليه هنا، يعني تقول لي اي بلس ديال سي اش 3 مع اش اي بلس ديال اش ديال سي 2 ا 5. متفقين؟ اي ما تحط بليس منه ولا تحطها منه بحال بحال.
دونك هادو هما لي كومبوزي اللي كيلعبوا الدور ديالاش الدور ديال انديكتيف. هنا ما عندكش لي فورم ليميت اصلا حيت عندك لي زيفي انديكتيف ماشي ميزومير. دونك هذا هو التعليل ديال كومبوزي بي. غادي نكتب كلشي ديك المقارنه كامله نكتبها، كنكتب ليه كاع التعاليل عاد باش في الاخر كنحدد ليه شكون هو غادي نرجعو نقارنوا هاد الشيء اللي حطينا هنا هو اللي باش غنحددو ستابيليتي. يعني اللي غادي يكون بلو دونور في هاد لي كومبوزي كاملين اللي غادي نذكروا هنايا هو اللي غادي نلقاو بلو ستابل. حاليا الا قارنا بي مع اشنو غادي نلقاو؟ هنا راه عندي بلس اي وهنا عندي بلس ام. وانا شنو قلت لكم على بلس ام ملي كيتقارن مع بلس اي؟ ديما بلس ام كيكون كيكون بلو دونور مقارنه مع بلس اي. واخا هذا كاربوكاسيون اللي هو سكوندير وهذا كاربوكاسيون اللي هو بريمير، ولكن هنا كاين بريزونس ديال لي فورم ليميت. ديما داك الكومبوزي اللي كيكون فيه البريزونس ديال لي فورم ليميت كيكون بلو دونور مقارنه مع داك الكومبوزي انديكتيف. واضح؟ دونك لحد الان راه بلي ستابل مقارنه مع بي. علاش؟ لان في فيها لي فورم ليميت و بي ما فيش. واضح الاخوان؟ دونك دابا غادي نمشيو للكومبوزي سي. بالنسبه للكومبوزي سي تركز معايا. ها هو الكومبوزي سي. الا خدينا الكومبوزي سي اللي هو هذا، هنا عندي سي دو ا 5، هنا سي دو ا 5، وهنا سي اش 3. ركز معايا، هادو كلهم دي جروب اش. هاد سي اش 3 راه عباره عن اش. هنا راه كاين واحد سي اش نسيتها، ها هي اللي كانت هنايا. مزيان. دونك هذا دا كيلعب قلنا الدور ديال بلس اي لانه جروب الكيل. هذا حتى هو كيلعب الدور ديال بلس اي، وهذا حتى هو كيلعب الدور ديال بلس اي. فوالا عندك هنا ثلاثه ديال لي غروبمون اللي عباره عن عن دونور، وهنا عندك جوج ديال لي غروبمون اللي هما دونور. دونك هذا عنده ثلاثه وهذا عنده جوج. هذا كربون تيرسيال وهذا كربون سكوندير. دونك كيفاش غادي يكون هذا غادي يكون بلي دونور مقارنه مع هذا. ولكن الا جينا نقارنوه مع لا راه فيها لي زيفي ميزومير. دونك هذا راه غادي يكون بلي دونور مقارنه مع بي ومع سي، والسي غادي يكون بلي دونور مقارنه مع بي. دونك بلي ستابل مقارنه مع سي، والسي بلي ستابل مقارنه مع بي. حتى هنا واضح. دونك شنو غادي نقول ليه بالنسبه للكومبوزي سي؟ غادي نقول ليه ستابيليزي بار ليفي اللي هو انديكتيف دونور دي groupements اللي هما اللي هما ميتيل اي دو ايتيل. شافين؟ يعني عندي ميتيل و دو ايتيل، يعني عندي جوج اي بلس ديال سي دو اش 5 اي بلس ديال سي اش 3. شافين؟ هادشي ضروري الدراري ما خاصكمش تكتبوا ليه نهار الامتحان. دونك هذا هو التعليل ديالكم. نمشيو دابا لاخر كومبوزي اللي هو دي. بالنسبه للكومبوزي دي شنو عندي؟ هذا هو الكومبوزي سي. دابا غادي ندوي على الكومبوزي دي. دونك بالنسبه للكومبوزي دي شنو عندي هنا؟ عندي سي اش 2، عندي هنا سي اش، وعندي هنا سي بلس اش، ولا شنو عندي؟ سي 2 اسك. دونك هذا عنده جوج ديال الجذور، هذا كاربون سكوندير. بالنسبه لهذا جروب الكيل، دونك هذا غادي يلعب الدور ديال بلس اللي هو سي 2 اس. ولكن لاحظ هذا الدور ديال اش غادي يلعب؟ هذا راه عنده سيستيم كونجيغي مع هذا الكومبوزي. هنا راه كاينه ليزون بي سيغما بلس. دونك هذا شنو غادي يدير؟ هذا الكومبوزي هذا غادي يعطي لهذا الكاربوكاسيون. دونك مادام كاين السيستيم كونجيغي دونك غادي ندوي اما على بلس ام ولا موا ام. شوف هاد ليزون بي هذا الجروب مو هذا مشى عند هذا الكاربوكاسيون. دونك اليمون اللي هو دونور. دونك هنا عندي بلس ام. دونك بالنسبه لدي شنو قلنا؟ عنده بلس اللي هو سي دو ا 5، وعنده هنا شنو عندي ليزون بي اللي غادي تمشي عند هذا الكاربوكاسيون. دونك هاد السي اللي كاين الدوبل ليزون اللي كاينه هنا شنو كتلعب الدور ديال الدور ديال ميزومير بلس ام. دونك شنو غادي نقول ليه بالنسبه للكومبوزي دي؟ غادي نقول ليه ستابيليزي بار ليفي اللي هو اللي هو انديكتيف دونور دو groupement ولا دو groupement اللي هو اللي هو اي بلس سي اش 3 اللي هو ايتيل. غتكتب لي اللي هو ميتيل الايتيل عفوا
سي دو ا 5 غتكتب لي نيت ايتيل متفقين اي اف اللي هو اش باغ ليفي اللي هو ميزومير دو اللي هو بلس ام متفقين باغ اف اللي هو ميزومير دو نور دو لا دوبل ليزون دوبل ليزون اللي هي سي هي ام بلس ديال سي دوبل ليزون سي متفقين الاخوان. دونك هنا عندي واحد الفورم ليميت قلت لك فيما يكون عندك شي فورم ليميت خاصك تعطيه. دونك غنمشي بالنسبه للكومبوزيت دي عندي هنا سي اش 2 سي دوبل ليزون هنا سي اش هنا شنو عندي سي بلس هنا سي 2 اش 5 هنا اش. دونك شنو قلنا هاد ليزون بي غادي تجي هنايا دونك يعطينا هاد الفورم ليميت لان عندي هاد السيستيم كونجيكي بي سيغما بلس دونك يعطينا هاد الكومبوزي هذا اللي هو سي سي اش هنايا وهنا سي اش وعندي هنا سي دو ا 5. دونك ركز معايا هاد ليزون بي اللي كاين هنا غادي تجي هنايا ها هي دوبل ليزون وهنا شنو كان الا مشات من هاد البلاصه هنا شنو غادي يبقى عندي غيبقى عندي بلس نخلي هنا سي اش 2. دونك هذا هو الفورم ليميت ديال هاد الكومبوزي هذا حتى لهنا واضحه الاخوان. دابا نجي نقارنو مع هادشي كامل اللي كتبنا ركز معايا هادشي كامل اللي درنا نقارنو به. شنو قلنا هنا عندي كومبوزي ا وعندي الكومبوزي دي هادو بجوجهم كيتواجدوا فيهم لي زيفي اللي هما اش بلس ام بلس ام مزيان. دونك قلنا وشنو قلنا حنا قلنا ديما بلس ام راه كيكون كبر من بلس اي. دونك لحد الان عرفنا بلي ا ولا دي هما البلي ستابل فهاد لي زاليمون حيت هما البلي دونور واضح. ولكن شكون اللي غادي يفرق ليا ما بين ا و دي شكون هو اللي غادي يكون فيهم البلي دونور هو اللي غادي يكون فيه البريزونس ديال لي فورم ليميت بزاف. الا جينا نشوفوا بالنسبه لا فيه لي فورم ليميت اكثر من الكومبوزيت دي. دونك هنا غادي نقول ليه باللي راه ا بلي ستابل مقارنه مع الدي وبالنسبه للدي راه بلي ستابل مقارنه مع السي ومقارنه مع بي حتى لهنا واضح. دونك هنا شنو غادي نقول ليه لحد الان لقينا اش لقينا باللي ا راها بلس ستابل مقارنه مع الدي. علاش؟ لان هادو بجوجهم عندهم بلس ان بلس ان مزيان. دونك هادو بجوجهم كبار من هادوك اللي عندهم اش بلس اي. دابا غادي نمشي نقارن لي كومبوزي بجوجهم اللي عندهم بلس اي بي مع السي. الا لاحظتي هاد بي شحال من اليمون داير بيه بلس اي دايرين بيه جوج وهاد السي شحال من اليمون دايرين بيه بلس اي دايرين بيه ثلاثه ديال لي غروبمون دونور اللي هما بلس اي. دونك هذا راه غادي يكون بلي دونور مقارنه مع بي. هاد الكاربوكاتيون سي غادي يكون بلي دونور مقارنه مع بي. دونك من هنا غادي نلقى باللي اش غادي نلقى باللي راه سي راه بلي دونور مقارنه مع اش مقارنه مع الكومبوزي اللي هو بي. متفقين حتى لهنا فاهم. دونك من هنا شنو عارفين ان ا راه بلي دونور مقارنه مع الدي والدي بلي دونور مقارنه مع السي والسي بلي دونور مقارنه مع بي مزيان. دونك هادو هما لي كاربوكاسيون بالنسبه لاش دونور. هادشي غادي ديرو في ورقه ديال الوثائق هادشي اللي كتبت لك هنايا. هما شنو طالبين مني طالبين مني اش طالبين مني نحدد ستابيليتي ديال هاد لي غروبمون هاد لي كاربوكاسيون مناش في واحد لوردر اللي هو اش اللي هو كرواسون يعني واحد لوردر غادي تمشي انت هذا هو الجواب ديالك غادي تجي غادي تحطي دوك لي غروبمون في واحد لوردر اللي هو كرواسون شافين يعني تزايدي مزيان. هنا غادي ندوي على ستابيليتي ديالاش ديال هاد لي كاربوكاسيون. وركز معايا شنو قلنا حنا على لي كاربوكاسيون اللي كيكون بلي دونور هو اللي كيكون اش اللي كيكون بلي دونور هو اللي كيكون بلي ستابل. قلنا لي كاربوكاسيون اللي كيكون بلي دونور هو اللي كيكون بلي ستابل مزيان. دونك هنا شنو غادي نديرو هنايا عندنا ا وعندنا دي وعندنا سي وعندنا بي. شكون هو مادام قالوا لي هما ستابيليتي كرواسون دونك راه غادي نبدا من اصغر واحد لاكبر واحد. شكون هو اللي عنده هنايا اصغر ستابيليتي هو الموان دونور. شكون هو الموان دونور في هاد لي كومبوزي هادو هما بي. دونك غادي نجي نكتب ليه هنا بي وملي غادي تكتب بي غادي تكتب دوك لي زيفي ولا دوك لي غروبمون اللي كيأثروا عليه. شنو لقينا في بي الا رجعتي لبي شنو لقينا عند الكومبوزي بي لقينا عنده اي بلس ديال سي اش 3 وعنده اي بلس ديال سي دو ا 5. دونك هذا هو اضعف واحد. شكون تابعوا السي
دونك ها هو السي، يعني غنبقى غادي وكتكبر ستابيليتي. دونك هذا هو الكومبوزيت سي. بالنسبه للكومبوزيت سي شنو لقينا عنده؟ لقينا عنده جوج ديال لي غروبمون ديال بلس اي ديال سي 2 ا 5، ولقينا عنده غروبمون واحد ديال بلس اي ديال سي اش 3. دونك الا لاحظتينا هذا عنده سي 2 ا 5 واحد وهذا عنده جوج، دونك هذا راه غادي يكون بلس ستابل مقارنه معه. علاش؟ لان هذا غادي يكون بلي دونور. غنمشيو غادي ندوب بالنسبه للكومبوزي دي. دونك ركز معايا دابا، غادي نمشيو بالنسبه للكومبوزيت دي. الا جينا نشوفوا بالنسبه للكومبوزيت دي شنو لقينا عنده؟ لقينا عنده ان عنده جوج ديال لي زيليمون. اول حاجه لقينا عنده اي بلس ديال سي 2 ا 5، ولقينا عنده الدوبل ليزون. شنو كتلعب هاد الدوبل ليزون؟ كتلعب الدور ديال الغروبمون اللي هو اش ميزومير دونير، دونك سي دوبل ليزون سي. دابا غادي نمشيو بالنسبه للكومبوزي ا. بالنسبه للكومبوزي ا شنو لقينا عنده؟ لقينا عنده بلس ام ديال اش، اين غروبمون كيلعب الدور ديال بلس ام هو هاد الفينيل هذا. دونك غادي ندير ليه بلس ام فينيل. دونك هذا هو الكومبوزي اش البلو ستابل، لانه هو اللي عنده ميزومير وهذا ميزومير. هنا غادي نقارن هذا ميزومير وهذا ميزومير، غير هذا كيعطي لي فورم ليميت بزاف وهذا شويه. دونك هذا غادي يكون بلو دونور مقارنه مع هذا الكاربوكاتيون. دونك هذا غادي يكون بلو ستابل مقارنه مع هذا. هنا شنو لقينا؟ لاحظ الا قارنتي هذا مع هذا، هنا شنو عنده؟ هنا كاين لي في ميزومير بلس وهنا ما كاينش. دونك هذا غادي يكون بلو دونور مقارنه مع هذا، وغادي يكون عاوتاني هذا الكاربوكاتيون اللي كيتواجد فيه بلس ام غادي يكون بلو ستابل مقارنه مع هذا الاليمون. ولا جينا نشوفوا السي مع دي، هنا عنده جوج ديال جوج ديال سي 2 ا 5، وهنا عنده غا واحد، وهنا كاين واحد ديال سي اش 3 واحد. دونك هنا مقادين، ولكن هنا كاينين جوج وهنا كاين واحد. دونك هذا غادي يكون بلو دونور مقارنه مع هذا الكاربوكاسيون اللي كيتواجد في الكومبوزيت بي. علاش؟ لان الكاربوكاسيون اللي كيتواجد هنايا تيرسيال، وهنا الكاربوكاسيون اللي كيتواجد هنايا سكوندير. متفقين؟ دونك مادام هذا الكاربوكاسيون تيرسيال وهذا سكوندير، دونك هذا غادي يكون بلو دونور مقارنه مع هذا. دونك غادي يكون هذا الكاربوكاسيون بلو ستابل مقارنه مع هذا. دونك هذه هي الطريقه باش كنحددوا ستابيليتي.